Hi، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم مزيان. اليوم غيكون اول فيديو ديالي في القناه. غادي ندير واحد السلسلة ديال glow up. حنا عارفين راسنا ال glow up شي حاجة كتبان لكم صعيبه، ولكن راه هي سهله. ودائما فكروا راسكم خاصنا نبداو بالحوايج الساهلين باش ما نصعبوهاش على راسنا. So غنحاول نعطيكم شي trucs ساهلين اللي غتقدروا تحولوا بهم الحياة ديالكم شي حاجة زوينة تفرحوا بها. مهم هنا في الفيديو غادي نديروا شي ربعه الحوايج ولا ثلاثة يكونوا مهمين باش تبداي بهم بداية ديالك. اول حاجة نعس بكري والفياق بكري، كيخلوها ناس زمان، الفياق بكري بالذهب المشري. غادا تقولوا علاش زعما مهمة؟ هي مهمة بزاف. عرفتي علاش؟ حيت من كتنعسي بكري الذات ديالك كياخذ هذيك ال période اللي هو اصلا خاصو يرتاح فيها، donc هو من غيجي الصباح غيفيق ناشط. بالنسبة للصباح علاش كتفيقي بكري؟ حنا عارفين باننا الدار كتكون فيها صداع because حيت حنا ما كنكونوش ساكنين راسنا. كتفيقي بكري عاد عندك واحد الوقت تفكري مع راسك اش غديري في نهارك، تكتبي ال journal ديالك، كديري بزاف الحوايج، تفطري على خاطرك. علاش هادشي مهم؟ ومن كتفيقي بكري كتحسي بان النهار طويل. من كثرش الهضرة، الفياق بكري هو غيكون اول منطلق لك باش تبدلي من راسك. بالنسبة لتاني حاجة هو ال body care. ال body care باش تبداي زعما تبداي بيه خاص تكون عندك ربعه الحوايج. بالنسبة لي انا تكون عندك صابونه اي نوع كترتاحي فيه، ماشي مهم شي واحد تشوفي شي واحد دار نوع وتنتي تبغي تقلديه، لا، انتي خاصك تشوفي شنو مرتاح لك. تاني حاجة يكون عندك شي كريم ترطيبي، ماشي مهم الماركة، مهم كيرطب. ممكن لك ديري نيفيا، ممكن لك ديري فازلين. فازلين راه من احسن مرطبات. من وراها كاين زيت ديال الجسم. بالنسبة لي انا الزيت ديال الجسم شي حاجة مهمة، هو ماشي مهم يكون بحال زيت اللوز، بغيت نقول لكم زيت جونسون ولا كان مقاطعه، اي زيت عندك ديريه في الركابيك الكوع ديالك، مهم كيرطب. تاني حاجة déodorant، من اهم الحوايج اللي خاص يكون عندك في هذا الصيف ولا حتى في البرد déodorant، حيت اهم حاجة خاص تكون عندك في العناية ديالك هو ريحتك تكون زوينة، ديال بانك توقفي حدا بنادم وما خايفاش يشمو فيك ريحه خايبة. كانت هذه تاني حاجة غتقدري ديريها. عاش عندك ال face care، هاد ال partie خاصنا نديرو عليها فيديو اخر حيت هي غتكون مهمة لينا. بالنسبة هكذا كننتقلوا للحاجة الثالثة اللي هي healthy food. ملي كنقولوا healthy food ماشي ضروري يكون بحال هذوك اللي كنشوفوهم في ال social media، yogurt، fruit، لا، انا كعنيت بها بانك ما خاصكيش تبقاي تاكلي ليا بزاف د الشوكولات، بزاف ديال الشيبس، بزاف ديال حوايج الخايبين من الزنقة بحال سناكات وداكشي. لا، عوضا انت ملي يكون عندك فلوس وتبغي شي حاجة زوينة نتيا سيري صايبيها في الدار، حيت من كتصايبي شي حاجة في الدار كتعرفي انتي اش دايرة فيها وكتحكمي بالسعرات الحرارية، بالسكر، بكل شيء. علاش نتيا عوضا من تمشي تخسري فلوسك على شي حوايج بايخين، تمشي تشري مقادير ديال داكشي اللي تشهيتي وديريه في الدار. منها غادا تضيعي بها الوقت في هذا الصيف، ومنها غادا تفيدي صحتك. وبالنسبة لل healthy food ضروري خاصك تاكلي الخضرة والفواكه. انتي تقدري ما تكونش عجبك حاجة، ولكن ال body ديالك خاصو ديك الحاجة. بحال نقولوا شي حد ما كياكل ال betterave، علاش من بزازهاش على راسي؟ حيت هي غادا تبقى تعالج ليا بزاف الامراض، منهم فقر الدم اللي كيعانيو منه بزاف في هذا الوقت ديالنا. علاش دابا كنقول لكم ثالث حاجة ديروها غتفيدكم في ال glow up هي كلوا الماكلة الصحية. ماشي ضروري تشري بزاف د الحوايج، الماكلة الصحية اللي كتكون عندك في الدار. كولي البيض مع ديري البيض مع الشوفان قليه، ديري البيض مع الخيزو، اي بزاف د الحوايج تقدري ديريهم ويطلعوا عليك رخاصين، ما تخسريش فيهم فلوس. مهم طولنا في هاد ال healthy food. لا بغيتو شي وصفات قولوها ليا، زعما نعطيهم ليكم. من وراها غندوزو رابع حاجة وهي الحاجة الاخرى بالنسبة ليا اللي نبداو بها، هي sport. ماشي مهم نتيا شفتي صاحبتك دارت شي sport نتيا متقدريش عليهم وتمشي ديريهم معاها، لا، راه كاينين بزاف ديال sport زوينين غترتاحي فيهم، منها غيرتاح فيها النفس ديالك ومنها غادي تعتني بالشكل الجسم ديالك. وبالنسبة لواحد الحاجة مهمه، نتيا غتدخلي la salle مثلا ماشي باش ديري واحد الجسم غيعجب الناس الاخرين، لا، غديري واحد الجسم اللي غيعجبك نتيا فاش نتي مرتاحة. ما تسمعيش ليهم يقولوا لك نتيا ما عندكش، نتي خاصك تدخلي تخدمي ال glutes حيت ما عندكش، لا، غديري داكشي اللي مريحك. ما بغيتيش تدخلي la salle ديري اليوغا. اليوغا واحد الحاجة كتهتم لينا بال mental health ديالنا. So انا ماشي ضروري ندير داكشي اللي باغي الناس، غندير داكشي اللي باغا انا. بالنسبة ل partie اخرى، بالنسبة اللي كتقول لك ما غاداش نبدا ال sport حيت ما عنديش فلوس ندخل la salle، لا اختي، بديريه في داركم. تشدي شي قنيته حطي، ما عندكش tapis ديال الرياضة حطي فوطه، حطي مانطا، اي حاجة وديري الرياضه. كاينين بزاف الفيديوهات في اليوتيوب حتى هما اللي بغيتو نشاركهم معكم قولوها ليا، بزاف الحوايج. المهم كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتمنى نكون كنت خفيفة على قلبكم ونلت الاعجاب ديالكم وفدتكم بعدا بهاد النصائح، ماشي هضرت خاوي. وصافي، بسلامه عليكم، نتمنى لكم نهار زوين ولا ليلة طيبة.